أخيرا أشاهد نفسي على قناتي المفضلة. لا أكاد أصدق نفسي، أنا فعلا حاضرة في واحدة من أقوى القنوات وعلى برنامج نسمة الحب. والشكر لك أستاذ حسن بالواعر. نتصور كي نرجع نحكي بالتونسي الناس تفهمني خير. السلام عليكم متابعينا، معاكم ياسمين الخميري. واحد من الأسباب اللي خلتني ندبلج كرتون بالتونسي هو غرامي بمسلسلات نسمة. حاجة طيارة على الآخر خلتني نكتشف الموهبة اللي في وسطي وطورتها. وراو الدبلاج حاجة مش سهلة، مش انك تتكلم بركة قدام الميكرو. امان راهي خدمة محترمة ولازمتها برشا entraînement. اللي خلاني نولي مدبلجة هو حبي للغة العربية بصفة خاصة. إنه الحب، والعبد اللي يحب خدمته يتفنن. في بداية العام هذا كتبت ليستة كاملة بالأهداف اللي ناوية نحققها قبل ما يوفى العام، واليوم أنا نجمت نحقق أهم وحدة. إي نعم يا سيدي، أنا نجمت نطلع على النسمة. تخيل إحساس أنك تحقق أهم حلم من أحلامك اللي عمرك ما نجمت تتخيل روحك باش توصل له. أنا عملتها، زغرت يا مامي. ولذا أنا نوعدكم بأعمال مستقبلية طيارة على الآخر تخليكم مبهورين بيا. وشكرا.